مستحيل تجي لتركيا وما تاكلش الكمبر، البطاطا هذيك المشويه مش تاكلها لهنا في تقسيم، هذيك مضرحه على الاخر. باش نهزكم لحومتها معناها توا باش تمشيو تفرجوا فيه مهمشون، يلا لا تربحكم حاسين. باش نمشيو لمسقط راس الكمبر، donc مش في تقسيم، في ارتاكوي. ان شاء الله تطلع صحيحه الكلمة، لكن قبل كل شيء لازمكم اسطنبول card. ان شاء الله تكون بينت لكم، ماهيش باينة، لحظة برك. اسطنبول card ملينا مانيش normal، صورتوها ما الناس كل صف. المهم اسطنبول card هذيا تاخوها partout، موجودة في العطار، في البقال، في الحجام، في الخضار، اي بلاصة تنجم تشريها، على خاطر باش تستعملها في البلايص الكل، باش تاخذ بها الكار، تاخذ بها المترو، تاخذ بها شنو اخر، ال train، كل شيء. هذايا اخترش من التواليت، هكا ال public toilet اللي في الشارع تلقاه تواليت معناها عمومي، فهمتني؟ تدخل تخلص بهذا، تعمل نواره، تزرعها، تخرج على روحك جوك باهي بهادي. donc ما تاخذوش تاكسيات، لازمكم ديما تسركيليو بهادي. توا نمشيو في الطويل حتى باش نوصلوا للميدان، ومن غاديك ناخذوا الكار وننطلقوا، فرد مرة نعملوا review على الكار ونحكيو عليه. bon الاولاد كما قلنا هذه الكارت اسطنبول تشريها من اي بلاصة كما حكينا، سومها ب6، فهمتني؟ وبعد ما تستعملها ولا توفى ولا تحب تشارجيها تلقى les machines هذوما موجودين partout، يعني اي بلاصة تمشي تلقاها، juste تحط هذه لهنا فلوسك لهنا وتشوف من بعد تقول لك. هكا زدنا 5 مثلا ولا 11، تهز الكارت نتاعك we are ready to go. الكار يجري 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 الكار. هذه l'arrêt نتاع الكار، هذه الكار خلينا نجسوها عاد نعملوا review نحكيو عليها شوي شنو امورها. شوفوا الحرب اللي باش تتحل طبعا هلا، وقت اللي يشوفوك جيت ماما برشا وينافسوا بعضهم، هما تو ساكتين خاطر شافوا الكاميرا، اما كلهم هلا السلام عليكم حبيبي. لحمة لحمة كلها تعارك، هيجي هيجي يا okay I'll come back I'll come back. ناس حبايبي ضغطوا علي، عبارة في الله الزرقون داخل نشري في سبادري، يعجبكش؟ هذوما الكل خويا البطاطا كلها تبيع في البطاطا. كامبر عرس الدين. شو القطوسه كيفاش تسخف فيهم؟ برسمكم عطيوني راني باش نموت للشر. مياو. شو ناخذ شو ناخذ؟ حسيلو بعد عدة إغراءات اخترنا هذا. حبيبي تعال تفضل. كردي تركي كله تركي. هذا دورة mushroom. Okay mushroom yeah okay. قلبي تونس، انا حبك تونس والله. Thank you. Teşekkür ederim. Bye bye. See you. ما شاء الله خويا، شوفك الوحيدة toute option، هذيا full option. تو نمشي نركش خويا ونلعب لها، اش قولكم فيها؟ هاي يعطيوني رايكم صاحبي. هذوما زاد راكشين يوحلوا على روحهم، الناس كل تجي تاكلها لهنا، تقعد وتاكل. والقحافه هنا صديقنا وصديقنا الاخر هنا. يعني اللي باش تلقاهم الكل راكشين على المادة، هذوما الكل ياكلوا في الكامبر. تعرفها. شوف خويا كالخلطه، شوف وحيد منه فيه زيت ويقليه كلهم مع بعض. هذايا سومه 25. المهم الوحيدة هذه لازمك تجي لتركيا تاكلها باز، يعني ما تكسرش راسك، لازمك تاكلها هذه بالذات، لازمك تاكلها. بنينه على الاخر، انا معناها personnellement عجبتني على الاخر. البلاصة اسمها اورتاكوي اللي تجي تاكل منها لهنا، قريبه لتقسيم معناها 3 ريات يظهر ولا قداش بال car، تاخذ من الميدان وتجي لهنا، وتجي خويا تاكلها في البلاصة المزيانه هذه، البوسفور هذيك من بحذاك، جامع مزيان برشا لهنا، تل العرايس وراك، حتى ايا صوفيا تنجم تشوفوا من غادي. İstanbul, sürmedi her keder devriyorum. Abi bir başlatalım. شو كلبون جاي يحب ياكل، شفتهم محلاهم ساكن ومنظفهم بيعملوا شاي. كلبون يا نظيف يا باهي يا مزيان، كالعادة يسلموا عليك كلاب تونس وقالوا لك رانا نسوفريو بالضبط. مون ياكل بطاطا زعما، تو نشوفوه. الحومه مزيانه حاسين. I love اورتاكوي مزيانه، فما ستاربكس غاديكا، فما برشا حاجات original زاده، برشا البلاصة مزيانه على البحر. يعني البلاصة هذيا لازم تجيها، ولازم surtout تجرب بها الكامبر على خاطرها معروفة بالكدا لهنا. هذا صديقي بيرات تعرفت عليه لهنا تركي، شوفك البسكليت محلاها اخويا، اعطيها وحيد JBL والموزيكا والدنيا وراكش وجو احلى جو خويا لهنا. ال view يعمل فيه سيجار، والله اعلم عاد سيجار وشنيا. Bro, nice to meet you. Nice to meet you. Thank you so much. What's your Instagram? Instagram Berat Dimdik. Okay. YouTube Apollon Bey. Ah, do you have YouTube channel also? Good. Okay, bye bro. دي مزيانة برشا برجولية les enfants. تستحق الزيارة البلاصة هذا على الآخر، highly recommended.